هي الزوجة ديال واحد السيد تعرض للاعتداء وكان ضحية، واليوم أصبح معتقل. أشنو هما الأسباب ديال هاد الوقائع ديال هاد القضية هادي؟ السلام عليكم. انا مرات خالد اللي وقع عليه هذا الاعتداء هذا نهار 27 مارس. كنت جالسه انا في المحل ديالي اللي كنبيع فيه المشقين، حتى جاو عندي شي دراري صغار جوج تقريبا ديك 13 عام وهذا تيجريو اجي خالتي اجي خالتي، راه واحد الراجل، راه راجلك ضربوا واحد الدري، راه واحد الدري ضرب راجلك، واحد الدري ولد الملاح ضرب راجلك وهرب، وراجلك راه الراس ديالو كله خارج منه الدم والكشكوشه خارجه ليه من فمه. منين مشيت كنجري كانت معايا واحد السيده الله يجازيها بخير هزاتني بالطوموبيل دغيا، مشيت كنجري كنلقاه يلاه هزاتو لومبيلونس. تلقى الناس تما واقفين والعيله تيقولوا لي جري راه راجلك هذاك، واش راجلك اللي مضروب؟ انا ما تياكش تنقول لهم بلاتي، وريتهم الصوره في التليفون تنقول لهم واش هذا اللي ضارب ولا اللي مضروب؟ هي تيقولوا لي بنيتي هذا راه اللي مضروب، راه مسكينه راه الله اعلم واش تلقيه ولا لا، راه كشكوشه خرجت ليه من فمه. صافي مشيت كنجري للسبيطار، لقيت تما نيت واحد المقدم واقف هو يوريني التصويره، قال لي واش هذا راجلك؟ راه هو اللي واقع عليه كذا ومضروب وهذا. دخلت كنلقى الراجل مغيب ما كاينش، وهما يا مع الراس خارج من هنا، والضربه عند ثاني وحده اخرى من هنا، والراس بحال عمر بالدم من الداخل، لقيتهم هكا كيوركو تيخرج داك الدم، كيوركو كيخرج داك الدم. ومنين سالاو ليه هادشي انا واقفه مع ديك الساعه، منين سالاو ليه هادشي تيوركو في الاخر بداو تيخيطوا ليه، هو كيخيطوا ليه وكينوض كيتقيا وكيعاود ثاني تيطيح ما عقلش وما عارفش راسو فين كاين. ملي كيحل عينيه تنبداو نهضروا معاه ما عارفش راسو فين كاين. المهم صافي منين سالاو ليه الخياطه وهذا طلعوه نيشان الانعاش، بقى في الانعاش كل شويه كينوض الراجل كيتهز وكيبقى كيرد وصافي وكيطيح ما عاقل على والو. تيديروا ليه غير السيروم وهذا وصافي، يعني حتى جا الطبيب ديال الانعاش. ملي جا طبيب الانعاش وشافو قال لي هذا السيد هذا راه خاصك تهزيه ليه داكشي هنا، راه هكا قال لي شوفي خاصك تهزيه. علاش؟ لان حنا في السبيطار خاصر لينا سكانير، وهذا السيد خاصنا نعرفوا شنو عنده في الراس، لان ممكن توقع ليه اي حاجه وما نعرفوش كنتعاملوا معاه لان ما شايفينش اش عنده في الراس لداخل. صافي منين قال لي هزيه للسبيطار صافي انا تنجري وهذا بديت غادي نديه لوبيتال ميليتير. صافي خدينا لومبيلونس ومشينا لوبيتال ميليتير، الحمد لله الناس تما تبارك الله هزو بيه دغيا داروا ليه غيم في الليل مازال كيوصل، داروا ليه لي غيم وداروا ليه الراديوات وداروا ليه تحاليل. ومنين شافوا الطبيب اللي مختص شدو عنده تمايا المده ديال تقريبا واحد 8 ايام ولا 9 ايام هو كاين تم. ومنين با يخرج عطاه الدواء اللي غادي ياخد، وعطاه الوقت ديال الرونديفو، وعطاه شهاده طبيه فيها 30 يوم باش خرج. الشهاده الطبيه اللي خدا فيها 30 يوم ها هي، وموراها منين سالا 30 يوم وعنده رونديفو ورجع لعند الطبيب ها هي 21 يوم اخرى. ودابا راه باقي كيتبع علاج المده ديال 3 شهور، باقي وسط 3 شهور هو غير باش الدماغ ديالو ما يديرش ليه لي كريز، غير باش ما يجيوش لي كريز. جينا من رخانا الطبيب حيدوا ليه دوك الغراز وهذا، جينا في لومبيلونس طالطه، جينا حتى لهنا للصويره. السيد منين ولا ديك يومين ولا 3 ايام تقريبا في الدار، مشينا عطا هز الشواهد ديالو وهز الاوراق ديالو مشى يدفع الشكايه. منين جينا دفع الشواهد ديالو وكلشي ودفعهم يدفع الشكايه ديالو، يدفعها للوكيل جلاله الملك. ومنين جينا هذا عند البوليس باش غادي يتم البحث، تفاجئنا بانه الناس الاخرين جاو داروا به الشكايه ديك الليله اللي هو يا قبل ديك الليله اللي هو يا مشى فيها اصلا طيح، جاو داروا شكايه فيها لانه هو هذيك البنت تحرش بها، وهذوك الدراري زعما غير بغاو يفكوها منه، وفي بلاصه اللي هي زعما
عامره، وهذا البرج راه كلشي عارفو، راه حدا الجامع ديال البرج راه كلشي عارفو، بين الجامع وبين الفران. المشكل اللي كاين هو انه راجلي عنده واحد لاصون في جيبو، في البنك، في هذا في البسطام ديالو. مشى للحانوت يتقدا شي حاجه، كاينين واحد جوج بعدا رادين معاه البال، رد ليهم البال بانه رادين معاه البال. صافي هو صافي خلاهم زاد في حالاتهم، زاد في حالته. جا عنده دري وبنت، جاو عنده تيقول ليه هذاك الدري، جا عنده تيقول ليه نتايا هاد السيده هادي تحرشتي بها. هما داروا هادشي باش يفتعلوا مشكل، باش ينوض هذاك، باش خالد منين كيقول ليه اودي سير في حالك هكا. والناس كاينين شاهدين من الجامع، الناس كانوا غاديين يصليو العصر ديك الساعه وكاينين، وكيقول ليه سير في حالاتك. راه الراجل ماشي ديال هذاك الشيء. منين هو كيدفع فيه وتيقول ليه سير في حالاتك، الاخرين دوك صحابو دوك الجوج اللي كانوا تيشوفوا فيه شافوه في الحانوت، منين دخل الفلوس للبزطام ديالو، جاو كيديروا بحال كيفكوا. تما وقع اللي وقع. منين ناض النزاع بزاف وشي كيدفع شي، الدري هز ديك بافيه ديك اللي كيتقاد بها بحال التروطوار والارض هكا، هزها وعطاه للراس. صافي ديك الساعه الراجل طاح. الوقت اللي كانوا هكا دوك النزاعات وداك الشيء ودفعني وندفعك، السيد هزو لي فلوسو، ومنين ضربوا الدري الراجل طاح. صافي هما زادوا هربوا، حتى واحد فيهم ما بقى حداه. هادشي هكا. منين جيت انا قالوا لي الناس اللي واقفين، قال لي ودي راه اللي ضربوا راه هرب، وزادوا دوك الناس وخلاوه طيح تمايا وزاد. من داك الوقت وهو الدري اللي ضرب راجلي هو هربان واحد المده ما كاينش، والبوليس تيقلبوا عليه هو ما كاينش. وفي هذيك المده حنا كيجيونا الناس من طرفهم، كل مره كيجينا واحد على حسب باش حنا نديرو التنازل. كل مره يجينا واحد باش حنا نديرو التنازل. حنايا ما بغيناش نديرو التنازل، لدرجه انهم عرضوا علينا مبالغ ماليه باش حنا نديرو هذاك التنازل. منين شدوا الدري دازت القضيه للمحكمه، وصلت الجلسه الاولى. كانت الاول في رمضان. راجلي ما قدش، كان مريض هذاك النهار اصلا، ما قدش يحضر، ما حضرش لهذيك الجلسه. ومع ذلك الناس كيصيفطوا هذا باش يتسامحوا، باش يدير تنازل. راجلي ما باغيش يتنازل. وصلت الجلسه الثانيه، نهار قبل من الجلسه الثانيه عيطوا لي البوليس باش يتصنتوا ليه. منين تصنتوا ليه وداز في المحكمه، تعتقل حتى هو. بعد ما كان راجلي هو اللي مظلوم، صباح دابا هو معتقل ومتهم بشي حوايج اللي هما ما ليهم حتى شي اساس من الصحه، وما كاينينش وما معقولينش وامبوسيبل يوقعوا. هادشي اللي كاين. نهار اللي تعتقل راجلي باقي باقي في تحت الشهاده الطبيه، باقي في الوقت اللي عنده شهاده طبيه فيها 21 يوم، ومريض، والضربه ديالو وارمه ما عرفناهاش مالها. في الوقت اللي خاصو يكون يشوفوا الطبيب، وفي الوقت ديال الكونترول اللي خاصو يشوفوا الطبيب علاش هذيك الضربه مالها وقع عليها هكاك وهذاك الشيء، هو دابا معتقل. هاد الناس اللي كيقولوا هاد الولد راه بطل وراه فك هاد البنت من هاد السيد وهادي، هادشي راه ما كاينش، راه غير تصفيه حسابات، راه ما كاينش هادشي كامل. راه شي دار باش يتضغط على هذاك السيد باش يدير التنازل ديالو، باش يسمح في الحق ديالو، بعد ما كان هو مظلوم مضروب وكان غادي يمشي فيها، كان غادي يخلي جوج وليدات يتامى، كان غادي يخلينا وغادي يمشي. هذوك الناس تعداو علينا، ضربوا الراجل ودروكا تيضغطوا علينا باش حنايا نتنازلوا. يعني راه بزاف هادشي على الظلم. حسبي الله ونعم الوكيل، وانا تنثق في العداله انها غادي تاخذ لنا الحق ديالنا.